عموما مشاهدينا، وللمزيد من التفاصيل نتوجه مباشرة إلى مقر المجلس الشعبي الوطني، أين سيلقي وزير المالية كلمته لنتابع سويا. أهداف تصب كلها في مصلحة الوطن والمواطن لا غير. نشكر بهذا على نقدمكم الآن على كل النواب اللي صدقوا على قانون المالية هذا ل 2018 إن شاء الله، الذي يعطينا نسبة نمو مزدهرة في سنة 2018. تفضلوا. السلام عليكم. عبد اللطيف بالقايم، الجزائرية 1. سيد الوزير، اليوم لحظة تاريخية عاشتها الغرفة السفلى. إسقاط مادة موجودة في كل دول العالم براتيكمون، اللي هي الضريبة على الثروة. رئيس الجمهورية يفوت في مجلس الوزراء تصادق على المادة، في الحكومة تصادق. هل حقيقة أن وزارة المالية ما عندهاش الآليات كيفاش تعرف المرفهين تاع البلاد؟ هل حقيقة ما راكم عاجزين على محاصرة عدد أصحاب الثروة؟ هذا السؤال الأول. السؤال الثاني والأخير، مع الوزير لابادر مدت ان كريدي en 2005-2006 pour avoir 13 باطو من لا تركي. الى يومنا هذا لي باطو الجيريان اللي راهم في الترك محتجزين ما دخلوش، وبما يقارب 13 مليون اورو ما زالت محتجزه في تركيا. منذ 10 سنوات الجزائر لم تسترجع الاموال. واش هذه نبقى في قانون الماليه هذا هذا الاجراء هذا تاع لابادر مانيش عارف نتكلم عليه، مانيش على في بالي، ولكن نبقاو في قانون الماليه ماذا بينا. شكرا. تفضلوا. خلاص مسجل. لا، السؤال الاول. اي مسجل السؤال الاول خاطر فيه اسئله اخرى. تفضل. معالي وزير المالية، بعد إسقاط المادة 12 التي المتعلقة بضريبة على الثروة، هل بقي نقاط قوة في مشروع قانون المالية لسنة 2018؟ راكم مرتكزين على هذه الضريبة تاع الثروة. هذه هي كانت موجودة، يعني في الحكم كانت موجودة في القانون، كانت تسمى بضرائب على الممتلكات، يعني دونك كاينه في هذه الحكومه ارتأت ان تزيد يعني بطابع جديد حول هذه الضريبه هذه، ولكن يعني حتى كما تكلم السيد ويقول لك معممه. عندك 3 بلدان في العالم يا اخي اللي تستعمل هذه الضريبه. هذه ما يعني ماشي باش نقلوا من، ولكن يعني هذا حاجه لازم نمتلكوها اليوم. المجلس سائد، المجلس قام بدوره التشريعي، هو يعني السلطه التشريعيه، والسيد يعني في القرار اعطى يعني الراي تاعو ووافق عليه كل نواب الشعب، وهذا يعني ما يعني نتعامل معاه، وان شاء الله يكون عندنا في القريب يعني في المستقبل عنايه اكثر باش نعرف كيفاش نقلص من هو الصح من التقليص من التهرب الضريبي. هذا هو يعني الاكثر المجال، وهذا يمكن كما تكلمت من قبل ان للاداره الجبائيه ان تستعمل يعني كل قواها وكل ما عندها من امكانيات في يعني تقوم بالرقابه حول هذه الممارسات السيئه للاقتصاد الوطني. يعني معالي الوزير، هل هناك نقاط أخرى يمكن أن نعتبرها نقاط قوة في مشروع قانون المالية لسنة 2018؟ المشروع يعني ويتناسب كما قلت من قبل مع برنامج فخامة الرئيس، يساند يعني، وعندنا من حيث الإيرادات أو حتى من حيث الميزانية المرتكزة إن شاء الله في 2018 هذا نشوفوه يعني سنة يعني تكون تقدم في الاقتصاد الوطني. تفضلي.
تصبح الحكومة قادرة على إحصاء أغنيائها وقادرة على إحصاء الفقراء، خصوصا أنه تقريبا نفس الإشكال في قضية الدعم. الحكومة لن تطبق الدعم الموجه في هذه الفترة بسبب عجزها عن إحصاء الفقراء. لا قضية المناصب الشاغرة. لا ماهوش عجز. انتم عارفين باللي الثقل الكبير اللي تقدموا الدولة للعناية هذه كبير جدا. وإذا به لازم نروحوا يعني بارتكاز ونروحوا يعني بنمط يمكننا باش نعرف على كل يعني الفئات المحتاجة لازم نقدموا لها المعاينة من طرف الدولة. بالنسبة للمناصب الشاغرة إن شاء الله في 2018 حيث رقم معين؟ لا ما عندناش، يعني عندنا عارفين باللي فيه يعني إدارتين تاع الصحة والتربية الوطنية اللي تكون عندها يعني أول يعني هي اللي عندها كيفاش يقول لا بريوريتي باش الأولوية باش تعمل على الشباب. Monsieur le ministre, Oui. pour la seule fois. Donc la première, j'ai deux questions. La première relative justement à la suppression de l'impôt. Encore. Oui, encore, malheureusement. Donc les députés, la commission finance a présenté un argument disant qu'aujourd'hui, il est impossible d'appliquer cet impôt parce qu'on ne peut pas vérifier, disons, efficacement les déclarations faites donc, par les personnes. Est-ce que vous êtes, disons, d'accord avec l'argument présenté par la Commission Finance? Ma deuxième question, Monsieur le Ministre, concerne le financement non conventionnel. Est-ce que le gouvernement a déterminé aujourd'hui les montants? Bien évidemment, vous l'avez dans le cadre de la loi de finances. Dans le projet de loi de finances, il existe, c'est 1800 milliards de dinars, donc il y est. Donc y a pas de. On vous l'avait si bien précisé que le financement non conventionnel, ce n'est pas la porte ouverte à toutes les dérives. Nous admettons un peu le montant et nous travaillons un peu sur ça, en essayant à tout prix peut-être un peu de réduire encore les montants qui sont déjà mis au niveau des budgets des départements ministériels. Oh, vous faites une fixation. Non, enfin bon, la commission des finances, bien évidemment, est souveraine et elle a dû préciser que c'était disons, un objectif qui ne pouvait pas être atteint tout facilement, de suite. Donc, c'est pas en cours de l'année, parce que je serais venu si et si je suis toujours ministre, l'année prochaine, tout le monde aurait demandé encore des résultats sur la mise en place de cet impôt. Bon, je pense que c'est une bonne chose d'admettre qu'on peut encore travailler davantage, qu'on peut asseoir encore, surtout que l'administration fiscale dispose de l'ensemble des moyens qui peuvent lui permettre de mettre en exergue, comme je l'ai dit, le contrôle fiscal qui est beaucoup plus important que la mise en place de l'impôt sur la fortune. الوزير هل صحيح قانون المالية فيه ضرائب قاسية على المواطن وتتجنب التثرية؟ نريد إجابة فقط. نريد إجابة ليس حكم. هذه لازم تجاوبني. يعني وين راه يعني الضريبة قاسية؟ فيه زيادة في سعر الوقود، صح، هذيك فيها وتكلمنا عليها وقلنا باللي حتى كاين فيه إعانة بالنسبة للزراعة، بالنسبة للصيد البحري، يعني باش ما نخليش. ولكن عارفين انتم كنا تكلمت وقلت لكم بدا التأثير على الميزانية الدولة على التحويل هذا اللي نجيب سعر تاع الوقود أكثر من السعر الوطني اللي يحطوه نبيعوه. هذه يعني ثقل كثير. لازم نتعاون ونشوف كيف بالعقل نزيد شوية زيادة، يعني مش نقول كثيرة، ما نقولوش طفيفة، ولكن يعني متوسطة، تخلي ميزانية الدولة شوية تتراح وتخلي حتى المستهلكين ينقصوا يعني في الاستهلاك تاع الوقود. في حاجة أخرى في الميادين أخرى ما فيش ضريبة وما فيش يعني حتى يعني ثقل على المواطن بصفة عامة.
فيه زيادات في بعض يعني ميادين، ولكن ما تخش الجميع المواطنين. هل هذا لا يرفع من اسعار بعض المواد خاصه مثل الفلاحيه اللي تاثر بالوقود؟ لا، قلت لك فيه دعم يا اخي، فيه دعم من الدوله، من ميزانيه الدوله للزراعه. يعني هذه ما تخليش تاثير على الاسعار الغذائيه. تفضل. مولوتيات جريدة الحوار. معالي الوزير، إذا كانت الحكومة عاجزة تقنيا على حصر عدد الأغنياء لفرض ضريبة الثروة عليهم، كيف يمكن لها أن تطبق برنامج توجيه الدعم للمستحقين، خاصة إذا عرفنا أن عدد مستحقي الدعم يفوق عدد الأغنياء بكثر؟ وشكرا. فيه دراسة الآن، وكما تكلمت من قبل دقائق فقط، وقلت لكم باللي يعني هذا ماهوش سهل. سياسة الدعم لازم يكون عندها وقت، وناخذ الوقت الكامل باش نطبقوا. ما قلنا لكمش السنة المقبلة راح نطبقوا سياسة الدعم هذا على الناس المستحقين. نروحوا يعني بدراسة مدققة وبالعقل، وحتى يكون عندنا الوقت الكامل وكنا نعرفوا كيفاش نطبق هذا القانون. Oui. Monsieur le ministre, le projet de loi adopté à l'instant, il oblige tous les commerçants du pays à recourir au paiement électronique, donc la généralisation des TPE. Moi, je vous pose la question concernant la faisabilité de cette nouvelle pratique, sachant qu'elle va chambouler un petit peu le monde du secteur du commerce. Donc, est-ce qu'il y a des contrats pour acquérir ces TPE? Qu'est-ce qui a été fait justement pour faciliter la chose? Non, enfin bon, pour l'instant, on est en train un peu de discuter. On va voir un peu donc quels sont les voies et moyens les meilleurs, bien évidemment, pour ne pas alourdir déjà le budget, que ce soit des banques ou d'Algérie Post, ou bien un peu d'une manière générale celui de l'État, pour pouvoir un peu acquérir ces terminaux. Ces terminaux sont très importants si on veut un État moderne et on veut un peu réduire la masse monétaire qui est en circulation dehors. Il faudrait bien qu'on mette en place les moyens modernes, donc un peu de paiement, et les TPE entrent dans cette catégorie. Et nous pensons réellement, avec ces moyens, de réduire donc un peu ces liquidités en dehors un peu du circuit bancaire et budgétaire. السلام عليكم معالي الوزير. معالي الوزير، هناك أقاويل تقول بأن هناك يد FCU في إلغاء ضرب ثروة الضريبة. لا أخي، ده كلام هذا شوية. قلت لكم المجلس سيد، ويعني بكل تواضع وبكل اطمئنان أخذ القرار. ما تبدأوا يعني قراءة هذه شوية ما عندها حتى. لماذا تركتم المصادقة على قانون المالية بعد الانتخابات؟ واش خلاكم ما تلاقوش عليه؟ لا، لأن الحكومة تنسق مع البرلمان. التوقيت ينسق في النظام الداخلي. هو كاين لا هما عارفين باللي كاين فيه يعني غياب تاع النواب باش يروحوا يعني في الحمله الانتخابيه، باش يعاونوا يعني كل احزاب كانت في الميدان باش يعاونوا. هذه هي فقط، ما عندها حتى المكتب، والمكتب فيه المعارضه، ممثل تاع المعارضه ووافق على ذلك. صح. ممثل المعارضه كان في المكتب، ممثل في المكتب، والمكتب هو السيد في تحديد برنامج للشعب الوطني. شكرا على كرامتكم، يعطيكم صحه. ميرسي.